عالسلامة، نشاهد تكونوا بكلكم بألف صحة وبخير. رجعت لكم كالعادة بوصفة جديدة. وصفتنا اليوم شكون حاجة تونسية، تحديدا من ولاية قصر هلال. نعملوا مع بعضنا الكسكسي الهلالي متاع الحوت. هتصيروا حاجة بنينة تعمل 66 كيف. وبالنسبة للوصفة هذه خذيتها من عند صديقتي صاحبة قناة كوجينة إيمان سعيدان بالفرنسي. تو ديريكت نمشي مع بعضنا للوصفة. أول حاجة خذيت مغفول متاعي، حطيت فيه كمية باهية متاع زيت باش نحط نقلي فيه قرون فلفل. بالنسبة لي عملت الفلفل الأخضر وباش نحط زيادة من الفلفل الشايح. والفلفل متاعي كما تشوفوا دوب مخدي وجه مشيرتين. تو باش نطلعوا. بالنسبه للفلفل ماهوش معناه طايب كما نقولوا احنا تياب كامل، شطر تياب. من بعد باش نعاود نرجعوا للطنجره. على جنب كما تشوفوا خديت بصله متوسطه قصيتها اون لام. تو باش نفوح باش نحط كميه الملح، باش نحط 3 مغارف صغار ملح. وبالنسبه للملح راهو ديما نقول لكم راهو المغرفه الصغيره اللي نستعمل فيها ماهيش مغرفه متاع قهوه، هكا باش ما تغشوش في الكميات. عجنب زاد خديت كعبة طماطم كما تشوفوا باش نقصها جويده بالباهي باش نخليهم يتقلاو بالباهي مع بعضهم. طب باش نحط طماطم معجونه. بالنسبه لي حطيت مغرفتين كبار طماطم معجونه. دوب ما باش نزرق بشويه ماء كما نقول لكم، الا كما ديما نقول لكم. بالنسبه للطماطم ما نحبش نقليها معناها في زيت وحدها، ديما نحط معاها شويه ماء بشويه بشويه. وقت اللي نضمن اكل الطماطم هذيك معناها تقلات في عقلها، وقت نولي نمرق بالكميه الكافيه نتاع الماء. وبالنسبه للكسكسي الهلالي يحطوا فيه ثوم. بالنسبه ليا والا بالنسبه لنا احنا في دارنا الكسكسي معناه بالحوت ما نحطوش فيه ثوم بالكل. بالنسبه للكسكسي الهلالي كما تشوفوا سنه ثوم قطعتها معناها على زوز. وتو كيما تشوفوا في شطر تقلية الطماطم نتاعي. تو باش نحط قرون الفلفل، باش نحط الفلفل هذاك الاخضر، الفلفل الشايح معناها اللي قليتهم من الاول باش نخليهم يتقلاو بالباهي مع بعضهم حكايه درجه كيكه درجين. ومن بعد نرجع باش نوريكم شنو عملت في بقيه المراحل. وتو تعدى درجه كيكه ملي خليتك الطماطم تتقلى كيف كيف الفلفل باش نطلعو كيما تشوفوا بالمرق نتاعو وباش نخليهم على جنب في صحن. وتو باش نكملوا نفوحوا الطنجره نتاعنا. حسيروا باش نحط بريسك مغرفتين صغار فلفل احمر، مغرفه صغيره هريسه شايحه، ومغرفه صغيره هريسه عربي. بالنسبه للكسكسي الهلالي ما يجيش فيه كركم، معناه ذوما هما الفاحات جوست ملح وفلفل احمر وفلفل اكحل. تو باش نخلي الكسكسي نتاعي يطيب في عقله وبطبيعه مرقت بالكميه الكافيه نتاع الماء وديريكت باش نحط السفن ناريه. بالنسبه للكسكسي بالحوت راهو معناه يمشي برشا معاها القراع الاحمر والا الاخضر. بالنسبه لي ما عنديش معناه اكتفيت بسفن ناريه وباش نحط الحوت. حاجة أخرى بكري نسيت باش نفوح بها اللي هي الفلفل الأكحل. آخر حاجة معناها حطيت شطار مغرفة صغيرة فلفل أكحل باش نخلي الطنجرة متاعي تغلي في عقلها. تو باش نتعدى مع بعضنا الحوت. بالنسبة لي عملت حوت معناها نوعية الحوت اللي عملت البوري كما تشوفوا الراس هذاك باش نحطه معناها في المرق. بالنسبة لينا وإلا بالنسبة للكسكسي بالحوت الهلالي راهو يجي الكل مطبوخ ما يجيش معناها مقلي. الراس هذاك باش نعملوه مطبوخ وباش نفوحوا كما يعملوه معناها الهلالية بالضبط. حطيت ملح فلفل أكحل وراس ثوم، سامحوني سنة ثوم معناها برشتها بالباهي. وبالنسبة للكذيل والكرش متاع الحوت بالنسبة لي باش نفوحهم عادي بلنا باش نقليهم. بالنسبة للكسكسي الهلالي راهو ما يجيش فيه حوت مقلي، جوست بالنسبة لينا احنا على خاطر ما ناكلوش برشا المطبوخ او عملنا معناها مقلي معناها احنا وشنو ناكلوا في الدار. كالعادة نفوح بنفس الفاحات ملح كركم فلفل اكحل ثوم بودر فلفل احمر بطبيعة كمون وشوية بالكل كيلو زعتر. وتو تعداو 4 دراج ملي المرق متاعنا قاعد يغلي على روحه. خديت كعبتين بطاطا كما تشوفوا كل كعبة معناها شقيتها هكا في الوسط وباش نحطها معناها تطيب في المرحلة هذه. وتاش نحضروا مع بعضنا الكسكسي كالعادة ديما دي طريقتي اللي نعتمدها. ناخذوا كمية الكسكسي اللي باش نعملها. بالنسبة للكسكسي دايرة وكسكسي الشمسي والمفور. احنا معناه الكسكسي متاع العلا نعملوه معناه مفور ومن بعد نشمسوه بالباهي. حسيروا طريقتي ناخذ الكميه متاع الكسكسي نبلها من الاول بالماء. الكسكسي هذاك بعد ما يشيح تماما وقتها نفوحه بشويه ملح شويه فلفل احمر وزيت ونخليه يفور معناه 4 دراج نص ساعه ويكون حاضر تفويره برك ويكون سافا. وتو تعدت نص ساعة كل شيء حاضر. حطيت على جنب الحوت هذاك المقلي نقلي فيه على جنب. وبالنسبة للحوت المطبوخ باش نحطه معناه في المرحلة هذه جست درجة قبل تياب الكسكسي ويكون حاضر. وبطبيعة الفاح هذاك معناه من طيشوشي نحطه
في المراق متاعنا باش يبنوا بالباهي. تو اخر حاجه باش نعملها، باش نعمل رشه باهيه فلفل اكحل. عملت فلفل اكحل فريشك باش ينحي لنا الريحه نتاع الحوت اللي تكون معناها قويه. ولو انه الحوت هذايا على الطريقه الهلاليه، حسيت الثوم معناها عطاه نكهه سبيسيال ونكهه محلاها. تو كيما تشوفوا هذا الكسكسي نتاعي ما بقى لي كان باش نثريه، باش نسقيوه مع بعضنا وباش نشوفوه مع بعضنا في طبق تقديم. هذا الكسكسي نتاعنا بعد ما سقيته بالباي، بالطبيعة نتوما تحبوه ممروق والا ناقص مرق، الحاجة هذه تقعد لكم حسب الرغبة. وكما تشوفوا فيه في الشكل النهائي ما شاء الله بنة وريحة وفيحة. تصدقوني توا نعمل في المونتاج ونتفكر فيه، بالحق حاجة ما شاء الله. بالطبيعة ما تنساش باش تمشيوا تشتركوا في قناة كوجينة إيمان سعيدان، وتشوفوا الكسكسي متاعها. زادا تنخلي لكم الرابط متاعها في صندوق الوصف. تو بقى لي باش نقول لكم بالسلامة في أمان الله، وإن شاء الله ملتقانا في وصفات أخرين.